اريد اتطلق. ايه تدللين، ها راح اطلقك. وانت ما سالتني شنو السبب انه اريد اتطلق؟ ما اسالك لان اسوي لك اللي تريدين. okay. اخذ الجهال وياي غصبا ما عليك. صار، الجهال يظلون يمك. وانت حتى ما قلت لي لا انا اخليهم يمي، حقك حتى تروح تشوف حياتك وتروح تتزوج. انا ما اعيش حياتي من بعدك. okay. هذا البيت يظل الي والجهال همين، ما تظل انت بيه ابد. هي الجهال والبيت يظلون لك. تعرفي البيت هو اصلا تعبان وصاير خرابه، حتى اني تظل علي المسؤولية مال الجهال ومال البيت. لا تتذكرين الاكلة اللي سويتيني اياها البارحة؟ صدق ما حسيتها كانت مالحة وما عجبتك ابد. تموت.